عندنا ثلاثة أشرطة رئيسية في الارك ماب. نرجع على الارك ماب. موجود عندنا أول شريط اسمه تولز الأدوات، والشريط الثاني الشريط الأساسي، وشريط خاص بالرسم. هدول الثلاث أشرطة مهمات وأساسيات في الارك ماب. طبعا في الصورة الموجودة عندنا موجود شرح من خلال كتابة. نقدر احنا نضغط على الصورة ونكبر الصورة وبنقرأ عن شرح كل أمر موجود بأي شريط. طبعا هاي رقم واحد ورقم اثنين ورقم ثلاث، هاي واحد واثنين وثلاث وهكذا. نرجع على الارك ماب. نبدأ بأول شريط اللي هو شريط الأدوات. نقدر نعمل زوم إن وزوم أوت، وأيضا أداة البام نقدر نتحرك، والفول اكستنت بيعمل زوم لجميع الطبقات الموجودات عندنا في جدول المحتويات، بيعمل زوم لجميع هدول الطبقات والبيانات. وأيضا في عندنا أداة تعمل زوم بسكيل معين وزوم اوت بسكيل معين. بنقدر احنا نرجع محل ما كنا في اكستنت معين ونقدم. وفي عنا أداة التحديد، تحديد المعالم الفيتشرز. بقدر اضغط على زر شيفت من لوحة المفاتيح واختار اكثر من معلم والغي اي معلم. في عنا الامر، في عنا طرق متعددة في التحديد. من خلال رسم بوليجون معين مثلا يتم تحديده، او من خلال خط، من خلال دائرة، من خلال نضغط على الماوس ونضل نمشي نرسم شكل معين نعمل من خلاله تحديد. والشكل من خلال مضلع نرسم مضلع معين. وعندنا الطريقة الأساسية. عندنا أيضا أمر unselect، احنا عملنا لهدول select، نقدر نعمل unselect لجميع المعمول له تحديد. عندنا select العناصر خاصة بالعناصر الموجودة. زي ايش عناصر ممكن نستخدمها؟ ممكن نضيف احنا صورة معينة او رسم معين، نقدر نعمله تحديد من خلال مثلا شريط ادوات الرسم. لو رسمنا مربع بقدر اعمل له تحديد من خلال هاي الاداة اللي بتختلف عن هاي الاداة. هاي اداة تحديد للفيتشرز، ما بقدر اعمل تحديد على العناصر، لكن هاي الاداة بتقدر. في عنا امر الايدنتيفاي الاستعلام. بضغط على اي معلم، بقدر اختار اي معلم بدي اياه معين، شروط معينة، بظهر جميع الداتا. وعندنا أداة الهايبر لينك بتتفعل لما يكون في صورة مضافة على أي فيتشر بتتفعل. في عندنا أداة شبيهة بالإيدنتيفاي بتظهر بهاي الطريقة. كل ما استعلم على أي معلم بظهر لي واجهة لإلها. أيضا أدوات القياس، بقدر أقيس خط، أو بقدر أقيس شكل مضلع، أو مثلا بقدر أختار المسافة في المتر، في الكيلومتر، والاريا نفس الاشي بهاي الطريقة. ايضا بنقدر احنا نعمل بحث من خلال واجهة البحث. انا بقدر ادور على اي معلم من خلال جدول البيانات. مثلا لو كتبت رقم 2 من خلال طبقة المباني، نضغط على بحث، ظهر عندي وين موجود رقم 2 في اي حقل. مثلا في عندي طبقة المباني في الحقل عدد الطوابق اللي فوق سطح الأرض اللي هو موجود عندنا هون. في عندي 122 عنصر تم البحث عنه. طبعا بقدر من خلال داتا فيو أشاهد تم عمل له بحث. في عنا هذا الأمر خاص في المسارات. في عنا أمر خاص نقدر احنا نكتب الإكس والواي. نروح على أداة اللي بعديها الزوم 2 أو فلاش. فأنا بقدر أوصل على أي منطقة بدي إياها من خلال أكتب إحداثيات هالإكس والواي. طبعا سواء كانت المسقطة أو الجغرافية حسب نظام الإحداثيات اللي معرف عندي. أنا هون نظام مسقط، هذا النظام عبارة عن نظام مسقط. إذا أنا بكتب الإحداثيات الإكس والواي. بقدر أفتح كمان داتا فيو من خلال آخر أمر بهاي الطريقة.
اما بالنسبة للشريط الاساسي، هو انا بقدر اعمل مشروع جديد وافتح مشروع قديم واعمل سيف للماب واعمل طباعة وقص وكوبي وقط للمعالم. مثلا انا في عندي طبقتين مفتوح عليهم الايديت، بقدر اعمل سيلكت معين من ثم كوبي، رايت كليك واعمل كوبي، او من خلال شريط الاساسي بعمل نسخ ولصق وبختار الطبقة اللي بدي الصقه عليها. كذلك انا لاي اشي معمول له تحديد بقدر اعمل له ديليت. هاي انا حذفت، نعمل اندو، هاي رجعت العنصر اللي كنت، او هاي رجعت الفيتشر اللي كنت بحذفه. اذا هدول الاوامر الاساسية وسهلة. وايضا بقدر اضيف الداتا واتحكم في رقم السكيل. بقدر اظهر واجهات معينة، مثلا هاي الواجهة اللي هي الاديتور تول بار او خاصة بالشريط ادوات الاديتور، اذا كانت عندي مغلقة بقدر افعلها من خلال هذا الشريط. ايضا بقدر افتح واجهة، بقدر افتح واجهة التيبل اوف كونتنت لو كان مغلق بهاي الشكل برضه افتحه، والار كتالوج والبحث عن اي اداة او امر معين. وايضا واجهة الارك تول بوكس ادوات التحليل. بهاي الطريقة بقدر افتح واجهة الارك تول بوكس. ايضا بقدر افتح واجهة خاصة بالبايثون، وكذلك واجهة الموديل بيلدر. فتحت انا واجهة الموديل بيلدر، بعدها بقوم بحفظه بطريقة سهلة. اما الشريط الاخير شريط الرسم، انا بقدر ارسم مربع او بوليجون او سيركل او اي شكل هندسي انا بقدر ارسمه. كذلك بقدر اتحكم في التكست معين. هاي ضغطت على تكست بعمل هيك تكست معين. طبعا عشان اعمل تحديد لهذا العنصر من خلال هذه الاداة بحدده وبكتب اي اشي معين بهاي الطريقة، وانا عامل له تحديد بقدر اعمل له ديليت. نوع الخط، حجم الخط، تضخيم الخط او جعله مائل. اوامر اساسية ومعروفة وسهلة جدا. وهيك احنا تعرفنا على 3 اشرطة من التول بار، مهمات واساسيات جدا في التعامل مع البيانات او قواعد البيانات والطبقات الموجودة عندنا في الارك ماب. طبعا انا بقدر اختار موقع اي اداة او اي، طبعا انا بقدر اختار موقع اي شريط بهاي الطريقة. برتبهم بالشكل المناسب اللي انا بدي اياه. بقدر اضيفهم طبعا كما تم شرحه في بداية هذا الفيديو من خلال ضغط على رايت كليك في الماوس وفعل اي شريط واخفي اي شريط. ايضا في المنطقة اسفل الارك ماب انا بقدر اضيف فيها اوامر او اشرطة. ننتقل الى القسم او المحتوى الثاني اللي هو خاص بالسيمبولوجي. انا قمت باضافة هدول البيانات، بدي اعملهم ترميز معين او شكل معين. لو رحت على هاي الايقونة فول اكستنت بيظهر لي جميع الطبقات الموجودة. طبعا عندي هذا الترميز، نبدأ نخفي جميع الطبقات ونخلي طبقة النقط شغالة. انا بقدر اغير الترميز الخاص بالطبقة النقطية، بضغط عليها دبل كليك، بروح على سيمبولوجي، بروح على اول خيار اللي هو السنجل سيمبول، بضغط على اوكي. هيك ظهر في نقطة واحدة. واذا بضغط على الاشارة عندنا هون الرمز، بقدر اختار اي رمز انا بدي اياه. مثلا هي اخترت هذا الرمز، ظهر عندي بهذه الطريقة. بقدر اتحكم في الحجم، واقدر اتحكم في اللون وفي الزاوية وفي كثير شغلات. في عنا الاتريبيوت تيبل، جدول البيانات المهم لاي طبقة. بضغط على اي طبقة بدي اياها وبروح على اوبن اتريبيوت تيبل. في عنا هدول الحقول الموجودة عنا، موجودة عنا حقل النوع،
كل نقطة أنا بقدر أعملها سيلكت وأذهب عليها وأعرف شو نوعها. هذه شجرة نخيل مثلا، إذا بنزل على نقطة أو نوع تاني، هاي شجرة زيتون، أنا عرفت من خلال حقل التايب. إذا أنا بقدر أعمل سيمبولوجي من خلال حقل التايب. فبرجع على الطبقة، دبل كليك عليها وبروح على السيمبولوجي وبروح على الخيار الثاني وبختار الحقل تايب، بضغط على add all value، بيظهر لي جميع القيم موجودة في الحقل تايب. بعدها بضغط على اوكي. فانا هيك ظهرت كل نوع شجرة برمز معين. بقدر استبدل هذا الرمز بصورة. يعني لو رحنا على شجرة التين، بضغط عليها، بروح على edit symbol، بختار من خلال التايب picture marker symbol، بختار مثلا شجرة التين، نعمل اوبن واوكي. ظهرت بهاي الصورة. ايضا شجرة الثانية اللي هي الجوز، ايضا هاي الصورة الثالثة. بضغط على اوكي. انا هيك عملت ترميز معين. نقدر انا نكبر هذه الايقونة، بدل هي 8 خليها 20. هي ظهرت عنا بهذا الشكل. هذا بالنسبة للطبقة من نوع نقاط.